إخواني أخواتي الجزائريين والجزائريات، أحييكم تحية الإسلام والسلام. اليوم باش ما نطولش عليكم، جيت باش نقول لكم أخوتي صبروا، التطاحن راهو على أشده وهو على قدم وساق، والأحرار ورجال الخفاء هم منذ أسبوعين وهم يفتتون في أركان هذا النظام، وسقوط هذا النظام سيكون حتمي ودون إطالة بإذن الله. بيننا وبين ديسمبر المقبل إن شاء الله، كما وعدتكم هذاك العام، سيكون بداية نهاية هذا النظام. ما تيأسوش وتقاسموا الأمل وبثوا الأمل والروح الأمل في إخوانكم اللي عندهم شوية يأس، وكونوا على يقين أن انتصاركم حتمي ورغم أنوف الحاقدين وكل الخونة الذين هم الآن ساكتون عن هذا الباطل. سيكتبهم التاريخ وسيصنفهم مع الخونة والمرتزقة. أنا لن أترككم ولن أتوقف ولن أستسلم. أنا منكم، أنا حراكي مناضل رجل سياسي، أعني ما أقول وأقول الشيء اللي راهو صاير صح. البلاد هذه راهي رايحة الحيط، بصح بفضل الرجال والنساء أمثالكم سننقذ الجزائر وستعود الجزائر إلى أهلها، وهذا وعد. تحياتي إلى أسر الأسرى والمعتقلين، تحياتي لكل المعتقلين الذين تم إطلاق سراحهم، وأقول إخواني الأحرار في 48 ولاية وخارج الوطن صبرا جميل، فالأيام القادمة ستكون أشد قسوة على هذا النظام، وبردا وسلاما على هذا الحراك وعلى إخواننا الأحرار. تحياتي السامية والعالية إليكم فرد فرد. صابروا وصابروا واحتكموا لله، وكونوا على علم أن إخوانكم راهم معاكم في أي لحظة. خروجكم اليوم هذا راهو تهديد للنظام، والنظام راكم تشوفوا فيه كيفاش راهو هايج على 10 ولا 5 من الناس، دولة كل هايجة على 10 ولا 5 من الناس. ما واش نقول لكم باللي انتصاركم حيكون في أقرب وقت، وهذا وعد من عند أخوكم فيصل اللي يحبكم ويحب هذا الوطن. تحياتي والسلام عليكم.